السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في نوفيل فيديو ديال باربل سكواد. اليوم ندير لكم une vidéo consacrée entièrement la ceinture في الباور ليفتين والميسكولاسيون. دونك خليكم معنا وما تزابيوش. اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هما لي انواع ديال لي سانتور اللي كاينين في السوق. هذه هي النوع ديال لا سانتور لو بلو بوبولير، كيف ما تعرفوا تلقاو كاع الدراري في الصال الميسكو تيستعملوها. تتكون فريمون عريضه من اللور وفريمون هنا من قدام بحال الصمطه ديال السروال. كاين هاد الصمطه تتكون فريمون رقيقه و تري فليكسيبل. هادي جينيرالمون تلقاوها صحاب الالتيروفيلي ولا صحاب تيديروا اولمبيك ليفتين هما تيستعملوها باش حقاش تكون يلوفرا مينيموم دو سيبور و ان ميم طون ما تتعنكشهمش في لا فليكسيبيليتي في الموفمون اللي تيديروا فاش لا بار تترافيرسي لو كور ديالهم في السناتش و كلين اند جيرك. النوع الثالث ديال لي سانتور هو ديال الباور بيلت. دونك باور بيلت تكون عندها 10 ملم في ليبيسور ولا 13 ملم ودا تكون عندها 4 انشز في الطول تو طولون د لا سانتور. دونك فهاد لا بارتي كامله ديال لا سانتور تتكون عندها لا ميم لي ميم ديمونسيون. الباور بيلت جينيرالمون تلقاو ثلاثه الانواع. كاين النوع اللي تيكون باللوفيي بحال هذا ليفر بيلت، كاين النوع اللي تيكون بال وان سينجل برونغ بيلت، وكاين النوع الثالث هو دبل برونغ بيلت. دونك سينجل برونغ تيكون فيه غير وحده، دبل برونغ ملي تيكون فيهم جوج. انا كتعجبني هذه حقاش اون ميم طون تنستعملها غير في لي سيري ديالي ديال تيكونوا ثقال وتجي ساهله باش تسدها وتحلها. دونك ما سا مارونج بزاف في لونطريمون ديالي. كاين اللي تيفضل لا سانتور العاديه حقاش ما تيبغيش تيفضل انه يكون عنده ديفيرون نيفو دو بريسيون، يزيرها مره بزاف ديد ليفت مره يزيرها ناقصه في السكوات. دونك على حسب لي بريفيرونس دو شاكان. دونك زعما تيديروا تعاونوك في المومون ديالك راه مزيان. بالنسبه للدراري اللي تيديروا الباور ليفتين وتيخدموا فريمون ثقيل في الديد ليفت والسكوات ديالهم، هاد لا سانتور فريمون فريمون با سيرفير ا غون شوز، ما تصلح والو. علاش؟ حقاش اون بون سانتور خاصها تكون عندها ميم ديمونسيون في الطول ديالها كامل. دونك الا كنتي انت غادي دير ديد ليفت وسكوات لي زابدو ديالك تيتخطو في لا سانتور، الوغ كو هنايا ما في القدام ديال هاد لا سانتور ما عندناش اون سيرفاس كبيره. دونك ما غاديش تعاون بزاف، ولا كنتي غادي تعول عليها راه سافا با انورمون ايدي. دونك ملي شفنا دابا ان لا سانتور العاديه ني با فريمون افيكاس في الباور ليفتين، علاش هذه هي لا ميور ولو بروميير شو اللي خاصكم تفكروا فيه ملي بغيتو ديروا باور ليفتين. اول حاجه كيف ما تشوفوا سي لي ميم ديمونسيون في لا سانتور كامله. Donc en même temps les abdos تيضغطوا من اللور و les longueurs sont fixes من اللور، qui vraiment vous donne بحال des abdos زايدين في le corps ديالكم. ça booste la performance en même temps ça protège la ceinture abdominale ديالكم. فلو بوين غادي ندوي عليه هو انك ملي تستعمل لا سانتور كيفاش خاصك تعلم انك دير تسمى البريسين لا ريسبيراسيون بلا سانتور. دونك je vais mettre la ceinture ونوريكم كيفاش. Donc voilà, la ceinture est là, je vais la fermer. هنايا هذا هو النيفو اللي ادابتي ليا انايا. ملي تنبغي ندير لو موفمون سوا ديد ليفت سكوات ولا اوفر هيد بريس، خاص تعلم دير البريسين. البريسين انك تدخل الهواء في لو كور ديالك وتتحبسو في ليستوما. هنايا ندير بحال هكذا، تنجيب الهواء هنايا وتنضغط لي زابدو ديالي على الصمته كوم سا مي دون بلوس دو سا رونفورس هنايا لي زابدو لا سانتور ابدومينال و سا دون بلوس دو فورس في الموفمون ديالو. بزاف الناس يحطوا لا سانتور ديالهم فريمون هنا لتحت alors que c'est pas ça sert pas à grand chose. Le bon emplacement ديال لا سانتور هو جينيرالمون في نيفو ديال لي زابدو. بزاف الناس يفضلوا يديروا ديد ليفت الصمته تكون طالعه شويه وفي السكوات تكون شويه نازله هنايا باش
ملي غتنزل في سكوات ما غاديش تطلع لك السنطه وانت نازل. دونك لي نيفو ادابتي هما اوتور د لا سانتور ابدومينال. دونك دابا الديرني بوين امتى خاصكم تستعملوا لا سانتور. دونك لا سانتور ما تستعملهاش في الشوفمون ديالك، ما تستعملهاش في كي تكون يلاه بادي تشوفها في سكوات ولا دير ليفت ومازال ما وصلتيش للوركينغ سيت ديالك. جينيرالمون ديرها اونيكمون فاش غدير لي سيري تقال سكوات دير ليفت وتا البنش بريس تعاون، وفي الاوفر هيد بريس داك الشيء دير اوفر هيد بريس واقف. ما ديرهاش في لي موفمون اكسيسوار بحال البيسيبس ولا التريسيبس، وسورتو با في داك الشيء تخدم الموفمون اكسيسوار ديال الكتاف ولا ديال لي ماشين اخرين. جينيرالمون تلاحظوا في لاصال بزاف ناس يديروا السنطات يديروها تحت من حوايجهم وتيسد عليها وتبقى لا سيونس ديالها كامله وهو خدام فيها، الوغ كو سي با فريمون سكون ريشيرش في لا سانتور. خاص ان ميم طون في لي زوت موفمون تخليو لي زابدو ديالكم واللي لومبير يخدموا باش تغونفورسيهم تما باش يعاونوا يخدموا في ماشي تعولوا بزاف على لا سانتور. هذه سيتي لا فيديو على لا سانتور، عطيناكم كيلكو كونساي و سكيل فو فريمون روتينير. الا عندكم دي كيسيون خليوهم في لي كومونتير تحت. تابعونا في فيسبوك وفي انستغرام، اون فو ليس لي ليان في الديسكريبشن، اي ابونيفو et likez la vidéo. نتلاقاو ان شاء الله في تري بروشين.